مساء الخير أصدقائي. برنامج الياماها ال A 5000، تحديث الجديد مال 2026. راح لكم شيء سريع على البرنامج، لأنه أغلب الإيقاعات والأصوات هي اللي موجودة على الجينوس 2 والجينوس 1 اللي نزلتها بالفيديوهات السابقة على قناتي على اليوتيوب، تقدر تشوفها. الاختلاف اللي صار انه تعرفون الياماها ال 5000 ال memory مالته 1 جيجا ال RAM. الياماها الجينوس 2، جينوس 1، 3 جيجا، فاضطريت اشيل بعض الشغلات من الشغلات المعزوفة، مو الاشياء المو اساسية، الاشياء الوقتية اللي الترندات اللي اخذت وقتها وراحت، يعني خلينا نقول. و هم اذا احد يحب من الاشياء القديمة انزلها اياها، موجودة، مو مشكلة. على العموم، فبالنسبة للإيقاعات نفس الترتيب اللي شرحته بالفيديوهات السابقة، راح تصير مقسمة بهالطريقة، معزوفة اللي هي ال intro هات اللي تتسرع تتبطأ، وكل شي بيها. طبعا هواي شغلات، اشياء حجاز هواية، ربابات، مدري شنو، مجاوز والشغلات وال voice ات وكمنجات، هواي انواع اشكال. ايقاعات الربع هنا، هاي المعزوفة 108، اللي سرعة ال intro هات تكون ثابتة على 108. المعزوفة 112 كذلك intro هات ثابتة 112. mix عراقي مثل ما قلنا به، الايقاعات نستخدمها بالعراق اكثر شيء، اللي هي الهيوة الرايحة والهيوة عدلة، سموها هيوة عراس، ايقاعات جبسي، چوبي، جنوبي، خشابة، جورجينا، مروبع، ليوة، الى اخره. هواي ايقاعات نستخدم بالعراق عندنا. الطرب، الايقاعات الطربية اللي جديدة اللي تشتغل فقط على الجينوس 2، ما تشتغل على الجينوس 1، فهي هاي موجودة هسه حاليا، ترتبت بالياما هاي 5000، و يعني شي مرتب كامل وكلها برمجة، ولا loop ات ولا اي شي من هالمواضيع. وحاولت اسوي اكثر شي مطلوب عندنا، ومستقبلا ان شاء الله الشغلات اللي نقص بالبرنامج هم اكملها. خليجيات كذلك ترتيب جديد كلها، الزوري تجدد والقديمات هم موجودة، الكردي والآثوري تجدد اللي نفس بالجينوس نزلن. ايقاعات ال slow كذلك نفس الترتيب. وعندنا هنا folder old اللي بالايقاعات بالتحديثات السابقة بال5000، اللي هي 21 وال24 و22 وال25 وهكذا. هاي عفتها على وضعها، اللي يحب يعني اشياء من الاشياء القديمة موجودة، بس اكو يعني جزء بيها ممسوحة لان تغير هواية بالبرنامج، هواية kit ات انشالت، اكو kit ات جديدة، هواية intro هات انشالت خليت جديدة بمكانها. هذا فيما يخص الايقاعات. ما راح اطول عليكم الفيديو هواية، لان هي الايقاعات شارحها بالفيديوهات السابقة على القناة على اليوتيوب مثل ما قلت لكم. موضوع الاصوات صار مرتب اكثر هواية، register ات 62، باخرة، loop ات اللي نستخدمها بالهواءات المعزوفة، register بس كمان منفرد. دائما مثل ما اقول لكم انه اول صوت بال register ات اخليه كمانجا تاني، ويختلف من register الى اخر. يعني مثل ما تسمون، مثل هاي كمانجات D 50، ثلاث انواع يعني مختلفة. هاي كمانجات أصوات مصرية نفسها ما تغيرت. المجوز الهبانة أصوات جديدة، المطبج أصوات جديدة و loop ات مع تشوبي، قانون العود ما تغير نفسه، الربابة أصوات هواي جديدة مثلا. هاي طبعا نبذة مختصرة. هاي romance قديم، هذا الجديد اللي بيانوات، electric piano، جيتار مثلا، فد صوت lead خلينا نقول. ساكسفون وكلارنيت، اصوات ساز، اصوات سولو، ذن القديمة، هاي جديدة. اصوات سولو ترك، يعني الاصوات اللي يستخدموها الاتراك والمقدونية، السنثسايزرات يعني طربية نفسها، اكورديون نفسه. هذا الزوري القديم، هذني زوري، اصوات سولو زوري، يعني مع خلينا نقول V3 وما شابه، يعني هاي جدد هاي الاصوات. وهاي اللوبات مال الزوري كلها على السرعة وعلى الطبقة مكتوبة. وهذا register بس اصوات زرنة، لان يستخدموا هواية اخواننا الاكراد والمسيحيين يستخدمون الزرنة بشغلهم يعني. فهذا مختصر سريع للبرنامج، يعني فيديوهات مختصرة شوية للإيقاعات وقسم الأصوات اللي موجودة. تحياتي. Gel bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu zalim sızı, çekilmiyor bu yalnızlık, gel. ادمج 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 ادمج. علينا اللي تدور زله، شارع ومبلط كله. تهانينا روح وياهو، لا تحرك يا بلا. علي اروح وياهو، ولا تحرك يا بلا. علي اروح وياهو، لا تحرك يا بلا. علي اروح وياهو. رايح وين مخليني؟ رايح وين مخليني؟ وانا لقيت لك تانيني. رايح وين مخليني؟ حكاتني القاهر لما عرفتني، تعبني السهر كل ما خذتني. لولا ما يبرد ما والهوب سلم الذيبه ابو محمد. هاو مغيمة وترعد بينا، كون نكظم 30 مغيمة وترعد. او تيهانا يا با. احنا ابو محمد فقر ناخذ يوم ويا. كالكريان بدلالي. احنا المو محبس تلعب بينا الصواخ. احنا المو محبس. او طلعناك للشارع اثنين وفرع ما يعرفون. طلعناك للشارع بس الحوش احنا بس الحوش بس الحوش. سودة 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 ودلال ابو محمد. على ابو الوداد شروى ميل المي ترس. صعدت الجبل فوق الجبل عالي فهد. الواصل اخباره مثل عقال ميالي واظلك الشيخ للتالي وبال اخوتها تكتر منا تكتر، جابك لوصلت تلعب تكتر منا تكتر، جابك لوصلت تلعب جابك لوصلت تلعب تكتر عم تكتر. ان شاء الله البرنامج يعجبكم. تحياتي للجميع، شكرا جزيلا.